البنت المحترمة اللي تصلي حتى وهي عندها ظروف. السلام عليكم. جمانة بعتها بتقول ازيك يا ايوش، اهلا يا روح قلب ايوش، معلش استحمليني حكايتي طويلة شوية هطول عليكي، انا اتخطبت 3 مرات وكانوا ال3 انيل من بعض. لا اله الا الله. يا جماعه هو الوش ده مش جايب معاكم غير خوازيق بس؟ مفيش حكايه عدله واحده تبعتوها لي تفتحوا بها نفسي على الحياه نقفل بيها 2025؟ ايه ضرب مفيش شتيمه؟ نركز مع بعض بقى في اول خطوبه. اول خطوبه بتقول ايه بقى؟ بتقول ابوه كان صاحب ابويا وقالوا ان ولد محترم واهله محترمين، واهلي وافقوا عليه لان احنا ما عندناش بنات بتختار. يعني ايه ما عندناش بنات بتختار؟ امال مين اللي بيختار؟ الثعلب المكار؟ يعني ديني بيقول لا تنكح البكر حتى تستأذن، فمن حقي ان انا اختار شريك حياتي، ولو انا مش موافقه على الجوازه بتبقى الجوازه باطله. الكلام ده بقى بتجيبوه منين؟ عشان تعرفوا بس يا بنات ان احنا بنتظلم باسم العادات والتقاليد والناس المتخلفه. الدين بريء، عشان الناس اللي تعبانه في دماغها اللي تقول لك الاسلام ظلم المراه. كوبا جوانا بتقول كان بخيل قوي آية، عمره ما دخل عليا بحاجه، حتى اول زياره بعد الخطوبه لقيته جاي ومعاه ب10 جنيه لب. لب؟ هو خاطب نسناس ولا ايه؟ جوانا بتقول كنت مكسوفه يا آية ومش عارفه اتكلم معاه لاني ما كنتش بحبه وما كنتش موافقه عليه. راح لاهلي يا آية وقال لهم ان انا بكلم واحد وبحب واحد تاني عليه وسابني واخد الذهب. هو بقى قال بما انك مش عارفه تتكلمي معايا وما بتحبنيش ومش مدياله ريق فاكيد بتحب حد تاني. خمن وكذب على نفسه وصدق الكذبه وقال كده عشان خاطر ياخد الذهب. اسفخس. جمانة بتقول للأسف يا آية رغم اني محترمة جدا وما بعملش حاجة غلط لكن اهلي صدقوه وخلوني اروح اتكلمه واتحايل عليه واترجاه علشان يرجع لي وهو ما وافقش. نخش بقى على تاني خازوق. جمانة بتقول تاني واحد بقى يا آية كان شغال كاشير في سوبر ماركت في المنصورة ومكواجي في نفس الوقت. طبعا اهلي برضو شافوا ان هو شخص كويس ومحترم ومش بيسيب ولا ركعة من الجامع للبيت ومن البيت للشغل. ده حلو قوي والشغل مش عيب. بس بصراحه يا آية هو ما كانش عاجبني، كان اسمراني قوي وتخين بس وافقوا عليه واتخطبنا. تخين يخس لو ما عندوش مشكله صحيه، اسمراني ده يا بخت اللي تتجوز اسمراني. طب انا يا ريت اتجوز واحد اسمراني عشان اغني له اسمراني وعيونه حمراء. جمانة بتقول بعد اول شهرين يا آية كان كويس جدا جدا، بعدها بدأت الشتيمة وقلة الأدب، وطبعا عشان أهلي مش بيصدقوني كل ما أقول لهم عمل فيا حاجة هو بعدها يجي يحلف على المصحف إنه محصلش، بيصدقوه هو ويكذبوني أنا ويضربوني ويبهدلوني وخلوني كملت معاه غصب عني. كان دايما بيشتمني ويقل مني ويقول لي عيش عيشة أهلك أنت غبية أصلا وكلام واو سين خ ما ينفعش أقوله. بعد 7 شهور يا آية ماما كانت قاعدة في البيت بالصدفة وسمعته وهو بيشتمني وبيشتم بابا وبيشتمها، راحت يا آية واخدة قرار ومفشكلة الخطوبة. يعني لو ما كانتش قاعدة وسمعته بنفسها ما كانتش فشكلة. دايما عندي مشكله مع الاهالي اللي ما بيصدقوش ولادهم، يصدقوا الغريب ويكذبوا ولادهم، ده شيء غريب جدا. ندخل بقى على 3 خطوبه والخازوق الاكبر. جوانا بتقول 3 خطوبه دي آية كسرتني كسره ما فيش بعدها. مامته كانت جارتنا وست بتحفظ قران وقلنا طالما هي ست محترمه يبقى اكيد ابنها محترم، خصوصا لاني انا ما اعرفوش هو مسافر وهتخطب له وهو مسافر. ملهاش علاقه، مش معنى ان مامته ست محترمه يبقى هو راجل محترم، ومش معنى ان هو راجل محترم يبقى راجل مناسب. ابن سيدنا نوح كان كافر وابو سيدنا ابراهيم كان كافر، يخلق من دار العالم فاسد ويخلق من ظهر الفاسد عالم، ما بناخدش بالمظاهر. طب اتعرفتوا على بعض ازاي؟ جمانة قالت لي شافني في مكالمه فيديو، اهلي واهله وافقوا واتخطبنا فعلا واخواته جم ولبسوني الذهب. انا ضد الخطوبه اللي بتمشي بالطريقه دي، يعني احنا بنقابل بعض ويحصل ما بيننا كلام وحاجات كتير جدا ممكن نتخم ببعض عادي، ما بالكم بقى بواحد مسافر انا بشوفه بس كده فيديو كول، هعرفه ازاي؟ ايه الثقه اللي انتوا بتجيبوها دي وبتجيبوها منين بالله عليكم؟ جمانة بتقول في البدايه كميه حنيه يا آية وحب مفرط وكلام حلو قوي، يا ام العيال، يا حبيبتي، يا مراتي، والكلام اللي بياكل بعقل والكلام اللي بياكل عقل البنات ده. مفيش واحد هيقولك يا ام العيال ويا مراتي في اول العلاقه الا اذا كان بيفرش بهذه الكلمات البسيطه لطلبات هيطلبها بعد كده ما ينفعش يطلبها الا من مراتي. اصحوا بقى لا يغفلونا. المهم جمانة بتقول بعد فتره يا آية كل عقلي بكلامه الحلو لكن ما لحقتش اتهنى، لقيته فجاه بقى شكاك، انت صاحيه ليه؟ بتكلمي مين؟ سهرانه ليه لحد دلوقتي؟ واقول له والله مش بكلم حد، يقول لي اثبتيلي وريني، اكلمه فيديو كول واعمل له سكرين فيديو وانا بكلم صحابي علشان يصدق. ايه القرف ده؟ ايه ده اخي. المهم بعد شويه قال لها في لعبه انا مشترك فيها فممكن تدخلي معايا فيها. قالت له اكيد. قال لها عشان تدخلي معايا في اللعبه دي بقى لازم تبعتي لي الجيميل والباسورد بتاعك. وطبعا جمانة ما شاء الله عليها اذكى اخواتها راحت مدياله الجيميل والباسورد اللي هو بقى كل تليفونها عنده وهي مش فاهمه انها بكده يبقى كل تليفونها عنده. اللي حصل بقى بعد كده ان هو خد كل الاكونتس بتاعتها. جمانة بتقول اللي لاحظته يا آية بعد كده ان هو بدا يكلم صحاب البنات من عليه كانهم انا، ولما واجهته قال لي عادي ايه المشكله يعني ما تقرفنيش، انا مخنوق وبطلع خنقتي فيهم. يعني ايه بتكلم
صحابها على انها هي. انت مالك؟ لا مش هينفع نقول كده. انت مالك؟ انت مالك يا حموك؟ يوك ارتك يا توبة اللهم يا ربي. جمانة بتقول مش بس كده، ده لحد آية ما قفشته بالصدفة بيكلم بنات من صحابي، اخدهم عنده وسجلهم وبقى بيكلمهم على انه ساري عربي عايش في الامارات وبيقبض بالدولار. هلا والله، ايش هذا القبح، ايش هذا يا وجه البرص، والله ما فيك ميزه، والله ابغي اتف ده انا ابغي اتف ونف عليك. جمانة بتقول حصلت آية بينه وبينه مشكله كبيره جدا بسبب موضوع البنات ده، وكالعاده زي اي مشكله بيطلعني انا الغلطانه، وفضل على الوضع ده يكلم بنات وايه، وما ينفعش بقى الكلام ده نقوله ازاي بقى؟ يعني بيعمل علاقات النجس العفن النتن، علاقات غير شرعيه مع البنات عن طريق الموبايل. جمانة بتقول ان هو كان بيعمل الحاجات دي مقابل فلوس، هو اللي بيدي البنات دي فلوس. مش بس كده، الحقيقه واضح ان هو كان واخده بيزنس، يعني بيدي البنات فلوس علشان يعملوا حاجات مش كويسه، وبعد كده ياخد لهم سكرين فيديو اثناء الرذيله، وبعد كده يهددهم بالسكرين فيديو فياخد منهم فلوس. الواد ده دماغه حلو قوي. جمانة بتقول مش بس كان بيعمل علاقات مش كويسه عن طريق الموبايل، كمان كان بينزل وبيقابل بنات وبيعمل معاهم حاجات مش كويسه، وكان بيوريني الحاجات دي عادي. بيوريك الحاجات دي عادي؟ ما شاء الله عليه، بياخد رايك. على فكره المشاركه مطلوبه جدا ما بين اي اتنين بيحبوا بعض. جمانة بتقول وفضلت معايا ايه على الوضع ده سنه و8 شهور لحد ما جت فتره تجهيزات الشقه والفرح. انا عايزه افهم انت ايه اللي وداكي هناك؟ انت ايه اللي وداكي للفتره دي؟ انت المفروض ماشيه من بدري. انت ايه اللي وداكي لفتره تجهيزات الفرح والجواز والكلام ده؟ انت ما مشيتيش ليه؟ يلي تنشك بشنبك، انت ما مشيتيش ليه؟ عادي، هو عادي، وكمان بيوريكي انت ايه بقى، انت دورك هنا ايه؟ بتنظمي له المرور. لقيته آية بيقول لي خدي 22,000 عشان تجيبي، اسمعوا بقى ركزوا، فستان الحنه والفرح وميك اب الحنه وميك اب الفرح والشوزات والطرح والاكسسوارات وبوكيه الورد والهوايه. لا، انا اكتر حاجه اكرهها في حياتي التبذير. ده بذخ فظيع يا استاذ حنجل. لا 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 عادي، انا مش هتعصب عادي، ايه المشكله يعني؟ نتن احنا مالنا؟ اعوذ بالله، حتى الشاي مر، لا اله الا الله. انا مين اللي عامل بيبي في حياتي بقى؟ مين اللي عامل بيبي في حياتي؟ جمانة بتقول لما لقيته قال لي كده يا آية قعدت اعيط، لان اقل فستان دلوقتي ايجار ب 15,000 جنيه. لا ما تعيطيش، ان شاء الله ما فيش فرح ولا حاجه. للاسف يا آية بقى بيتلكك معايا ويخاصمني بالاسابيع علشان يخليني اضطر اعمل اللي هو عايزه. صدقيني هو مش عايزك تجيبي الفستان على حسابك، هو عايزك تمشي، لانه خايف لو مشي هو وسابك ما يعرفش ياخد الذهب. بصوا بقى الموقف اللي جاي ده. استاذ حنجل عارف ان جمانة بتصلي من وهي صغيره، لكن زي اي بنت بيجي عليها فتره ما بتصليش، وهو كان عارف ان الايام دي هي ما بتصليش. سالها قال لها صليت النهارده؟ هل صليتي العشاء؟ قالت له لا، هصلي ازاي انا ما بصليش الفتره دي؟ قال لها ازاي يعني حتى لو؟ قالت له لا، واضح ان انت مش فاهم، بقول لك عنده ظروف، هصلي ازاي؟ قال لها لا، البنت المحترمه بتصلي في اي ظروف، المحترمه بتصلي ايا كانت الظروف. انا مش فاهمه، هو انت فاهم ظروف دي اللي هي ايه؟ امها بتولد مثلا؟ الحشيش تمام. وانا بتكمل وبتقول اتلكك يا آية وقعد يزعق لي وقعد يشتمني شتايم وحشه جدا علشان ما بصليش، رغم ان حلفت له بالله ان والله الفتره دي انا عندي فيها ظروف، ومن كتر الشتايم اللي شتمها لي انا ما قدرتش استحمل فعملت له بلوك. يا ستي تحيا مصر، تحيا مصر يا ستي. اذ يا آية اكتشف ايه بقى بعد ما عملت له بلوك؟ اكتشف ان هو اصلا هو واهله راحوا خطبوا واحده صاحبتي وهيتجوزوا في نفس الميعاد بتاع فرح. سابني آية بعد كل حاجه عملتها علشان اكمل العلاقه دي، سابني مكسوره وضعيفه وبعيط كل يوم وبندب حظي اللي بيوقعني في الناس دي، وقريب هروح لدكتور نفسي عشان حالتي النفسيه مش مستقره خالص، وعلى طول منهاره وبعيط ومش باكل وعايشه على المحاليل. للاسف يا جمانة انت مش مشكلتك مع اي واحد من اللي تقدموا لك، انت مشكلتك مع اهلك. للاسف خلوكي ما عندك الثقه في نفسك، خلوكي شايفه انك ما تستحقيش اي حاجه كويسه، لذلك بتتهاني وبتتشتمي وبتمر بحاجات وحشه جدا في اي علاقه، ومع ذلك ما بتفكريش انك انت تمشي عشان شايفه انك ما تستاهليش احسن من كده، شايفه انك تركزي على دراستك وعلى مستقبلك، ولو قدامك فرصه ولو بنسبه 1% انك تغيري البيئه اللي انت نشأتي فيها اعملي كده فورا. للاسف في اهالي بيموتوا ولادهم بالبطيء، لكن الصح في الحالات دي يا جماعه نتعلم ونقرا عشان نفهم نفسنا اكتر ونفهم احتياجاتنا ونفهم مشكلتنا فين. وحتى لو كنت انا ضحيه لاهلي وماليش ذنب في اي حاجه عدت، فانا المسؤول عن اللي جاي. ده كان رايي في حكايه النهارده، يا ريت انتوا كمان تسيبوا ارائكم في الكومنتس وتحاولوا تكتبوا لها كلام حلو. الدعم في لحظات الضعف بيفرق كتير جدا، واشوفكم ان شاء الله على خير الفيديو اللي جاي. باي باي.